صل على يا أبا الحسن يا أمير المؤمنين. قال رسول الله صلى الله عليه وآله من كنت مولاه فعلي اللهم وال من والاه وعاد من عاداه. قال سبحانه وتعالى اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. اللهم صل على محمد. سبحانه وتعالى. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم كل وليك الحجة بن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على اللهم صل على محمد وآل محمد. من كنت مولاه فهذا علي مولاه. من كنت مولاه فهذا علي مولاه. صل على